بصفتك HSE خصك تكون عارف اربعة ديال les appareils مهمين في ال chantier. كاين détecteur de gaz، يعني كما قلنا détecteur carte gaz اللي كي détecter لينا les gaz toxiques، مثلا بحال H2S، CO، وكيحسبهم بال ppm، 1 على المليون. و les gaz inflammables وال dioxygène كنحسبوا بال pourcentage. ال sonomètre، هذا ال sonomètre كيعبر لنا ال bruit، الصداع، الوحدة ديالو هي الديسيبل. والشارع اللي كيكون فيه صداع ولكن شويه، ماشي بزاف، كتصل حتى ل 70 ديسيبل. المشكل في 85 ديسيبل الا كنتي كتعرض ليها لمدة 8 سوايع، هنا خصك دير les antibruits، يعني سدادات الضوضاء. ال luxmètre كيعبر l'éclairage في داك الفضاء ولا البلاصة اللي فيها انت. كل بلاصة وخص نسبه الضوء. الشارع راه ماشي بحال الدار، الدار ماشي بحال بيت الناس، et cetera. متفقين؟ يعني قلنا قل من 50 لوكس ما كتشوف، اضاءه ضعيفه، قدر اجهاد، عيا عينك تضرك. وقلنا بين 300 حتى 500 لوكس في ال bureau éclairage مزيان، اضاءه مزيان. اكثر من 1000 لوكس كيدير ازعاج العين وصداع الراس. كل بلاصة وعندها نسبه l'éclairage خصها تكون. dosimètre de rayonnement، الاشعاعات كيتعبر بال sievert. Normalement حنا كنتعرضوا للاشعاعات الطبيعيه، بحال الارض كتعطينا اشعاعات، الماكله، الماء يقدر يكون فيه اشعاعات، الكون كيعطي اشعاعات. تقدر تتعرض للاشعاع الطبيعي في العام بين 2 حتى ل 3 millisievert. Millisievert راه كاين الميلي وكاين المايكرو. اما الاشعاعات اللي ماشي طبيعيه، يعني صناعيه، كيقول لك تقدر تعرض في العام 1 millisievert في العام. ال anémomètre كيعبر سرعة الرياح، كنعبروه بالكيلومتر في الساعه.